تفضل يا قلبي. تفضل. لا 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 ما بصير. رئيس حزب القوات اللبنانية الدكتور سمير جعجع والنائب ستريدا جعجع لأول مرة بلقاء تلفزيوني مشترك. السياسة بلبنان يلي بيعمل منيح بحطوه بالحبس. أنا بتأمل إنه نقدر نعمل الفرق يلي الناس من زمان ناطرينه. لازم يعني نشارك أنا وياه ب Dancing with the Stars. إيه أكيد يا ريت. هي ليدي جاجا قلت له قرايبتك، قال لي لا ما بتقربني بشيء. ستي بالطبيعة عندها هيك حضور وراس leadership. Alive هالعيد نقل عمعراب بجلسة من القلب للقلب. هلا هيدا أول لقاء بينعمل بيناتنا بهالشكل. Alive من معراب، الجمعة 10 المساء على MTV.